بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر.
اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر اللهم إني أعوذ بك من الفقر بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أعوذ بك من الفقر
اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر.
اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر. اللهم إني أعوذ بك من الفقر.